سلام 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 دبس يا أخب سلام ميديا أنا حكي ويكا سلام ميديا فور تروز كلهم ساعتين تخطاتلتين أبزل لهم سلام تعنام كنا نتمنى لو معلت ما حدا جوجي زخون ملقتي تزور سلزراهو بزعبات زخم اللي سيلا مت إيه سلازي ناب كله بس إحنا أنتي لايك كومنت شير and subscribe تجورو بتحتنا حتى أتملقتي أبلوك أس معرف عسر شعته تقصي عسران شعتن كم زي الكمبوباي بسم يسوس نزوم أنا خنقصهم زي دليو سألتيجنا نابزا أمسيكم أبكمي حردوم بله إذا حاولنا دما نزات أصدياء كم زي اللي يزار بالو بمبا خوينا متخوصكم ما يقوله دون قرآن لا يقوله وانجيل لقاس عسرت الشعات معرف عسران شوعتنا مببو كريستيان نزي فولتوني أنا جن قومي لو تيه ناب نفاسي بيا خمسة حج الزارب الله دلنا كساب إسلام الزارب ولا له لا تقصد زي أنت أتبين نزوم أنا خنقصهم زي دليو صلاتي أبزم سيقوم أقدمي حردوم إيلو يسوس نزي قبر كريستيان حساو تبلو دلخا حقاها كريستيان حساوي قدامنا تايفلطوني المصحف قدس كلاي دما يسوس كريستوس زعزز زي قبر علاقي كريستيان سلازم منقص እግዚአብሔር አምላክ ተخيلو خيلو ማህበራት ቀይሮም አለው እዚ ክንኡርመለና ክንራዳዳ አሉለና አምጽራፍ አይነኝ ሳአን ፍልጠት ይትነገር ንስተፈልጠ ግን ሕጂ ምክንያት ይብለው አነ ተተዛረብኩም ነተም ማህበር ክርስቲያን ማለት እዩ ዘይ ገድስ እንጠዲዮም ኢቫንጀሊስት ዲዮም ካቶሊክ ዲዮም ተም ካቶሊክ ከማን ሓደስ ሐቅ ተዛሪብ እዚ አይፈልጣን የነረሉ ተቀሽ አይፈልጣን የረዚ አይሉ ሐቅዩ ሐቀኛ ሃይዚ سبعي سلازي يسوس كريستوس بزي تتصفعوا زبالة شانجاتو لكم بمبا خوينا متخوصكم ما يقوله دون قرآن لا يقوله إذا حاولنا دما نزات أصدياء مسببا يسوس كريستوس نتوم أنا خنقصهم زي دليو حريركم نابا يامصوم يبلالو مصحف قدس زي يبلالو يزاربالو إذا بزي تتصفعكا بزي دقيم كهابو زبل كومو زبل دنقر أملاخ يلن أبزي حردوم يزبل دلو إلو نتمتحف قدس كأرم فتنا الله مجمّر نجر نايب حق دفرتي نتي سماين مدرن فتر أملاخ دنقر الكحت سوع أقشت حتيته كانت حتيته ولا نظم ناي أنت باسراتون حتيته خمل سلاي كألون بجكا حدا ناي كاثوليك أشي أي فلت أوني إلو سازي نايب حقي تلازي فلت أمو بقى حملو سلكاي بلو من جن كله نحطوته نجر نفلطوينا مالت هيكون دايم فلاطون اغزابير مسجن حدا مسو عالي نسخ لها خيفلتك خلها خنز فلتك جيغا زخونه ملختي اما حلاليف كازي لها لذي كمل سلكاي تصني كاسمعني اما مصحف قدوس اب لوقاس معرف 10 شعته مجمريا نجر كتنبب كلها كله تمعرف انببو دحر كردا اكاي طقس حانت تقسي وسيدك موها خيفلتك خند فلتك وانك تقرب كلها ازي تي نايب حقي جيجا سلازي اونجل لوقاس معرف 10 شعته كاب طقس 10 حدا جميره بزعبا منتاي يزارب زلو تقلص لك افتني سلازي كاسمعن كم زيبل نساتهم ازخ سمعوا خلو دما ناب يرسالم قريبو نبرمو منقست املاخ بوبو خمت جهادي مسلوم سلاز نبره وسيخو مسلا تزاربه حجي يسوس كريستوس مسلا يزارب دلو اتا منقست املاخ شعن تجهاد ويد ما تقلط يمسلوم سلاز نبره شعن كم دا يكونه كنغروم سلاز دله حنساب زعبا حارستاي حنساب زعبا نقاداي حنساب زعبا حجي حدا ودي جوا حدا نوبل دخونه سب حدا هبتام دخونه سب حدا رخوب دخونه سب بزعبو غيرو كم مسلا غيرو يزارو بالو خمزيبل سلازي حدا ولود جوا حدا نوبل حدا كبر سب منقسي تقبلو خملس نابرحو هاجر كده نعسر تبارتو تصويعها حجماني تصويع زلو اتو ودي جوا اتي كبر سب نتوم بارو دلو وسبي جزء دلو وسبي سلازي السو نتوم باروتو تصويعو كمزي بلوم نعسرت باروتو تصويعها ساعد زمت بزن قبيلو عسرت منهبهم دق عدو قنا تصلقو مو ازخ نفسنا عين دليني نايلوم
ددحريو لأخو أزي ولد شوا أزي كبر سب أزي نوبل سب منقصي حيزو خملس نابرحو هاجر كم تخده نتوم عسرت بارو تتصوعو نخلهم منا خم دهابهم أتمنى ما كيركم نجيركم صنحون يلو تأزاز كم دهابهم دحر أتوم دك عدو جنايب نعود تتقررو نمن يسوع كريستوس هيكونن نزا هابتام سباي نزي نوبل دخون سباي نزي ودي چوا زخون سباي زتقررو سبات كم دلو نسو كنكسوم زيدليو سبات كم دلو أبزي زرب دحر كلهم كيدوم كم زنقدو قاليهم تعسرت استوهبة عسرت خمسة ترفة اتحموشته استوهبة حموشته كم ترفة اتحاد استوهبة جن نتحنتي أبنتسألو كبيروا خمس سنة دحر اتي وديچوا ويدما تحطم سواي اتخبر سواي مستملسه بتعسرت زنقدو ويدما عسرت زترفة كم استحقوسه بتبع الحموشته وين لك خمو كم استحقوسه عسرت ختمان تعسرت زترفة حموشته ختمان تحموشته زترفة نتحده زترفة جن اتهزلاتو توسيدا نتعسرت زترفة خمسة وهبه يزرب حجزت ملختو انتايو أملاخ نعنا زخونة صقا زخونة وهبت كبرنا خلو نتا أملاخ ذهبنا مدحن نبينا خنحزوخم زي قبعنا كيدنا كنشرفو كيدنا نسوات كننقر كيدنا سوات دماغ دحنو كنقبر كم تقبع زارب إكزابير مسكن اتا حدا سب سلام رخيبو خلو ات سلام نبين وحزو خلو سب انداتا قفعي سب انداتا تشنغي كرئو خلو أبو سلا زي بتحو نبين وحز كلو ازي حقات مخانو اتا زلاتو دما خنتو السدو مصحف قدس ينقرنا ابتطقسي عسران شوعتن جن اتوم انا خنقسوم زي دليو سبات معاتو مامصيخا ناباي حردوم دبل دلوغن مني اتي هابتام سباي مثالي يزنقر زلو is a parable مثالي كنقر كله بزعبات هابتام سباي اتا هابتام سباي دمان تايبلالو انت ايوم مو اتوم انا خنقسوم زي دلي مخنياتو نتوم عسرت مسحبهم ساتهم تقبلهم كم دخلوا اتوم دك عدو جنا تخونه ملخت اليوملو من توم دك عدو نمن نتي ودي چوا سلازي تودي چوا حجين تايبلالو نتوم كنقسوم زيدليو جنا امصيخوم اب قدمي حردوم نساها انت تبلالها يسوع كريستوس ايتغاغي ناي بحق ايتغاغي مخنيات مصحف قدس كمتي بقى بس تصفعهم بزيد قوم زبلكم عينت دنقور أملاخ يلنيلك عجب نايب حق عجب أملاخ السماء مدرن تفتر أملاخ نسخة خند عتر تخون خند عتر نسخة يكون كان أب عالم زلوا نقصة تأخيهم كم نطبي أب عترو يزبل نصحف قدس سلازي نسخة ويد ما أنا نت سماء مدرن تفتر أملاخ دنقور خنبلو نايب حقي وردتن حقاتي لي هم أي بحالني سلازي كرحوي تقرب كيجا زياد قال أين أتزعبين جن جوجوي حبريتها تبصل زلها مصحف قدس حجون أبولي كيدان نتي عين زوسسة عين خفسس قتل دبل حق خمس نبرة أب حدش كيدان جن زابير مسكن ناي محرد زمن ناي قرتها زمن بزن تتصفعكا بز دقيم كهابوز بالأملاخ يزلنا خوم عين التأزاز يزلنا جن بتقص جيرة كرد أكا أو وانجيل ماتيوس معرف عسران شديشن تقص حمسان حدا كم زبل كم بوباي النوخا هابتوم سيس كرسوس نبرو حدا إذا زرقحو سيفو وملحد نباريا لقا هانات وقعخا ازنو قرطو شعي يسوس بلو سيفي زرعلو كلهم بسيفي طفو يومو نسيفكا نابيتا ملسا كبر حوي أبتصاص زي كم زنبكو يسوس كرسوس سيف زرعلني رتزخون نتخلو نيس كرسوس زي قزا بسيف مدفوع نيرو يسوع كريستوس جن أبزن تايزم دلو أتوم سيف زلعلو بسيف يتقف يوم مو سيف كا نبسجبو لسو نبوتو لسو يزبل سلازي أملاخنا ناي سيف أملاخنا زحرد أملاخنا زتقف أملاخ هيكونن قال أي تقصي أو وانجيل ماتيوس معرف حموشته كاب تقصي 43 زلو كم بوباي تخاتاتلن بصاي كافتو صلايخا صلا كم تبهله سمعكم اللهم انا جنا ابلكم الله صلاتكم فتو نزرقمكم مرقوا
ولدتي أب سماي زلو أبوهم من تخدكونو نسو نخفاتن حياوتن صحي برق نتصادقانن حتى عندما زنام يزنميمو نزصلوهم صبق غبرو سلتهم زصرفوهم تسقوهم تصليو يبل أبزخا እግዚአብሔር መስገን እንታይ ዝብል ደሎ ብዛዕባቶም ጸልኡኹም ብዛዕባቶም ኢየሱስ ክርስቶስ ከነግሶም ዘይደልዩ ነቲ ክርስትና ዘይቅበልዎ ብዛዕባኦም እንታይ ግበሩ ወይ ድማ ንዕኦም እንታይ ግበሩ እዩ ዝብል ደሎ ጸልይሎም ነቶም ጸርፍኹም መርቑ ነቶም ዘሳጎጉኹም ነቶም ዝቆትልኹም ነቶም ዝሓርድኹም ንዕኦም እውን እንታይ ግበርሎም ሕረዶም ኣይኮነን ድብል ኣጥፍእዎም ኣይኮነን ድብል እቶም ኣነ ከይነግሶም ነቶም ንዓይ ዘይቅበሉ ሕረዱለይ ኣይኮነን ድብል ደሎ መርቕዎም ጸልይሎም ኣፍቅርዎም እዩ ዝብል ስለዚ ትጋገለኻ ተመለስ ሳልሳይ ጥቕሲ ኣብ ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 9 ካብ ጥቕሲ 54 ዘሎ ከም ብብልካየ ከምዚ ይብል እቶም ደቀ መዛሙርቱ ያዕቆብን ዮሐንስን ከዓ ነዚ ምስ ረኣዩ ጎይታይ ከምቲ ኤልያስ ዝገበሮ ሓዊ ካብ ሰማይ ወሪዱ ከጥፍኦም ክንብልዶ ትደሊ ኢኻ በሉ ምለስ ኢሉ ወዲ ሰብ ነፍሳት ከድሕን እምበር ከጥፍእሲ ኣይመፀን እሞ ናይ መንፈስ ምዃንኩም ኣይትፈልጡን ኢኹም እናበለ ገንሖም ናብ ካልእ ዓዲ ከዓ ከዱ ይብል ኣብዚ ከዓ እግዚአብሔር መስገን ያዕቆብን ዮሐንስን ነቶም ዘይተገዝኦም ነቶም ኢየሱስ ክርስቶስ ዝቃወሞ ዝነበሩ ሰባት ልክዕ ከምቲ ኤልያስ ዝገበሮ ክንጽልዶ ካብ ሰማይ ሓዊ መጽዩ ክበልዖም ኢሎም ከም ዝሓትቶ ከምኡስ ክንገብር ክንጽልዶ ኢሎም መን እቶም ሐዋርያት ስለዚ ኢየሱስ ክርስቶስ ወዲ ሰብ ወይ ድማ ኢየሱስ ክርስቶስ ከምቲ ንስኻ ትብሎ ዘለኻ ሰብ ክሓርድ ወይ ድማ ንሕና ክንሓርደሉ ዘይኮነስ ሰባት ክድሕኑ ሰባት ህይወት ክረኽቡ መጽአ ይብል ዘሎ ካበናይ ትኸምኡ ዝገብር ወይ ድማ ትኸምኡ ዓይነት ኣተሓሳስባ ዘሎ ካበናይ መንፈስ ምዃኑስ ኣይትፈልጡን ዲኹም እዩ ስለዚ እቲ ትምህሮ ዘለኻ ወይ ድማ እቲ ትብሎ ዘለኻ ካብ ኩሉ ዝገርመን ድማ ክንእርሞ ይግባእ እዩ ክትእረም ዝግባእካ ንስኻ ኢኻ ትጋገ ስለ ዘለኻ እቲ ትምህሮ ዘለኻ ትምህርቲ ድማ ኣንጻር ዝመጽሓፍ ቅዱስ ስለ ዝኾነ ብዛዕባ ዘይትፈልጦ ዝዛረብ ስለ ዘለኻ ብኽብረት በቃ ክትእረም ናይ ብሓቂ ምክንያቱ ኩሉ ነንብቦ ንፈልጦ ኢና ማለት ኣይኮነን ጌጋ ትምህርቲ ክንምህር ዘይንፈልጦ በቃ ዝኾነ ጌጋ ኣንጻርቲ ኣምላኽ ዝኾነ ክንምህር ሰውን ከነጋግ ስለ ንኽእል ሓደ ግዜ ህዲ ኢልካ ክትመሃር ጽቡቕ እሞ ንስኻ ድማ ዝሒዝካ ዘለኻ ፍልጠት ናይ ብሓቂ ፍልጠት ስለ ዘይኮነ ትጋገ ስለ ዘለኻ ትሕት ኢልካ ክትመሃር ብትሕትና ሓተካ ኣምላኽ ዘመንካ ኩሉ ይባርኽ ኣምላኽ ዘመንኩም ኩሉ ይባርኽ ናብ ኩሉ ክበጽሕ ምእንቲ ላይክ ኮሜንት ሼር ሰብስክራይብ ትገብሩ ትሕትና ሓት ተባረኹለይ